وصل الحصان، بدلوا ابراهيم، دير بالك شوي شوي. كويس. هات نشوف. فحصتوا ايديه وجريه، كل شيء تمام. إلك بكرات. هيو الازركان مش ماخذه خالها. رحت اجيب العربايه اللي عند ابو عبير مبنشر. جبت هاي من ابو. طب كان نفختها. لازم حصان قديم. عاكل. بس عادي، مش عالي زي ما انت قلت. اسمع. طب والله هذا الحصان ابن مين؟ هذا الشنفرة ابن فريد، اما فكرة بنت نادر الجمال. امه؟ فكرة بنت نادر الجمال. فكرة بنت نادر الجمال، وابوه؟ فريد. فريد اسمه، يعني حصان معروف. حصان معروف ما شاء الله. شنفرة اسمه علم. الله يبارك. طبعا بدلوا على هذاك الحصان هلكوه الازرق اللي فوق، بس بعيد مش مبين. الازرق اللي جنب العربيد، دير بالك يزحلق. طبعا يا اخوان اخيرا لقينا حدا يتبنى الحمار. يا سلام، طيب 100% الحمار موجود عند ابراهيم. هذا الحصان عربي بدون وراك يا اخوان، شايفين راسه حلو مش بطال، شايفين بدلناه. لا لا انساه على الحصان هذاك، بدلوا ابراهيم مع الشاب. حياك الله. حلو حلو. دير بالك، تخافش منه، تخافش منه، لا تخافش منه. ابو الحمير محمود، محمود الك الحمار، انت الك الحمار وكثير عليك الحمار اخرى. يلا طلع، مبروك يا عمي مبروك. طبعا تم البدل نفس الطول تقريبا. تعال تعمسك يا محمود، تعال محمود تعمسك تعمسك. والقدحة شرار الارض من الحافر. امسك خليك زقف معلش. استنى استنى. طبعا يا اخوان عن جد بتحس حالك راكب على حصان ما شاء الله. تنسوا يا اخوان فضلا وليس امرا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، واللي بحب كمان يتابعني اخوان على تيك توك راح احط له الرابط على الوصف وعلى التعليقات، ونتمنى السلامة دائما للجميع.